سمفونية الانعتاق. تداخلت الأنهار في جرف هذا الجسد، عصرته الأشعة بخارا خلاصا من الثرى، ناشدته في فرار، وقف شامخا جبلا يعزف سمفونية الرياح، يراقصها متحديا الهجوم منتظرا. وقعت حضورها وطبول الهضم تتقدمها، في يدي رسالة للفجر لم أكتب فيها سطرا، وقعت على بياض في عيني صورة للشمس تتوعدني بالاحتراق، وأعدها بدفء لقلبي يحضنها. ربما الطريق لحد لكنني في حبها أشق بحر الانعتاق، في صبابتها أسبح مغرما برائحة الورد، أن أكون طلا ذلك مبتغاي في رسم ابتسامة على شفاه صبية بين يديها، هدية العالم وللعالم، وردة قبلة مائية وانعتاق.